السلام عليكم واهلا بكم في مطبخ ام ياسين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله نعمل مع بعض كيكه الجلاش. معايا المقادير. الجلاش ده بس انا لفاه هنا عشان ما ينشفش، لفه جلاش. ومعايا نص كوبايه زبده، عايزه تبقى سمنه او زيت براحتك. معايا 4 بيضات، وهنا كوبايه لبن اللي هو الحليب كامل الدسم، مش خالي الدسم، كامل الدسم يعني الوش بتاعه انا عايزاه هنا في الوصفه دي. ونص كوبايه سكر، وفانيليا اهي طبعا عشان البيض. ومعايا كمان معلقه بيكنج باودر اهو. اول حاجه هجيب بقى صينيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هسيح بس الزبده دي على البوتاجاز، احطها على البوتاجاز. ادهن بس الصينيه بتاعتي معلقه كده من الزبده، من نص كوبايه هاخد منها كده ايه عشان ادهن الزبده بتاعتي الصينيه. بسم الله الرحمن الرحيم. وخليها برضو على النار، شايفينها لسه مسحتش، انا مش هسيبها تقدح بس تسيح بس تفك معايا اهي. احطها على النار تاني تسيح. خلاص كده. هجيب بقى الجلاش اللي معايا. بسم الله. طبعا مستحب لاي وصفه للجلاش ان انت تغطيه. وانا في اول رمضان بقى بجيب كميه من الجلاش، يعني 2 كيلو كده ولا حاجه، وبحطهم في الفريزر. بقسمهم كده وبحطهم ايه في الفريزر، وقت الاستخدام بطلعه، بس لازم يكون متغطي. طيب هاخد اول ورقه اهي. بصوا شايفينها، اكرمشها بس كده اي كرمشه واحطها هنا. اي حاجه بس تكون يعني ايه مكرمشه، بس تكون مرتبه، معنى انها مرتبه يعني جنب بعض. هاخد كمان ورقه اكرمشها كده. طبعا الوصفه دي كانت عايزه اولادي بقى يقعدوا يكرمشوا كده الورق الجلاش ويفرحوا قوي بالحاجات دي اهي كده. برضو خليهم هنا كده جنب بعض. هي دي اهي، دي برضو كده. هوريكم كمان واحده وبعدين انا هكمل الصينيه بقى مع نفسي اهي كده. هكمل بقى ايه كل الصينيه كده بالطريقه دي كده. انا عملت الصينيه كلها بالطريقه دي. بحب بس كده ادهنها الاول اهو، قبل ما ايه ما احط الخليط كله عليها. اهو كده دهناها كلها. طبعا انا يا جماعه مولعه الفرن قبلها بربع ساعه، والصينيه دي بتتسقى بشربات اللي هو التقيل بتاع الكنافه. طبعا عملناه في فيديو قبل كده، وان شاء الله برضو ممكن انزله تاني عشان توضيح الطريقه اكتر. كده خلاص عملت كله كده اهو. ماشي. طيب هجيب بقى الخلاط بتاعي، او ممكن بمضرب يدوي. هشيل بقى الصينيه دلوقتي كده على جنب. هجيب الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. هفضي في الزبده كده، واحط عليه السكر كله على بعض، واحط معلقه بيكنج باودر، يعني معلقه كده ايه صغيره بس مليانه. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. هي دي كده اللي انا عايزاها. واحط البيض. اربع بيضات، لو البيض صغير حطي 5.
كده 4. هحط الفانيليا معاهم. ممكن لو ما عندكيش فانيليا تحطي عصرة ليمون بس كده عشان ما تمررش. عصرة يعني نص ليمونه لو ما فيش فانيليا. خلاص هضيف بقى اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. هشغل الخلاط عليهم ان شاء الله وهرجع لك لما اشغل الخلاط. كده انا ضربت الخليط كله اهو في الخلاط. هصبه بقى هنا في الصينيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اسقي الصينيه كلها كده. طبعا هدخلها الفرن. هدخلها الفرن لمده ربع ساعه. اول ما الاقيها، طبعا الجلاش ما بياخدش وقت، اول ما الاقيها بس الجناب بتاعتها اتحمرت هطلعها الشوايه ان شاء الله وهسقيها بالشربات هوريها لك. كده انا طلعت صينيه الجلاش معايا بقى لونها ذهبي جميل اهو. هسقيها بقى بالشربات التقيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بس كفايه كده. طبعا ايه بميل الصينيه عشان الصينيه كلها تتسقى من الشربات اهي. احنا شايفينها هي كلها طريه اهي من جوه. ممكن تعملي ايه بقى في الخطوه دي في المرحله دي والفرن وهو لسه سخن، تحطيها بس كده يا دوب دقيقتين والفرن سخن ومطفي، يعني الفرن تكوني طافياه، تحطيها دقيقتين بس يكون الشربات ساح فيها اكتر وتقدري تقطعيها. طبعا دلوقتي مش هينفع اقطعها وهي سخنه. هحطها كده في الفرن دقيقه بس الشربات يسيح وهوريها لك برضو. ده كده الشكل النهائي للكيكه الجلاش بتاعتنا. يا رب تعجبكم النهارده ان شاء الله، وهي شايفينها طريه جدا اهي وجميله قوي. يا رب تعجبكم. ما تنسوناش بقى لايك وشير وسبسكرايب ودوسوا على الجرس ان شاء الله اي فيديو جديد يوصل لكم باذن الله. وشكرا لكم.